السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقترح عليكم تحليه اللي ممكن تاخذوها في الفطور او لا في السحور، وغادي نعطيكم بحلاوه مالحه. كيف شفتوا معايا انا حضرت معكم الكيش بباط فيلو، وهذوك لي شوت اللي بقاو لينا فانا قلت لكم احتفظوا بهم. غادي نعطيكم بهم بحلاوه مالحه بالكفته. كيف غادي نعطيكم شوربه ديال البروكولي. يلا اجيو معايا باش نتعرفوا على المكونات وعلى طريقه التحضير. المرحله الاولى غادي ناخذ البسكوي، كتاخذوا اي نوع متوفر عندكم على شرط ما يكونش فيه هكا الشكلاط. انا غادي ندوزو هكا في الهاشوار. الا بغيتو نتوما كتوضعوه غير في واحد الكيس بلاستيكي وكتدقوه هكا بالمدلك. كيف شاركت معكم في واحد التحليه ممكن تقريبا واحد 200 غرام هكا ديال البسكوي، كيف قلت لكم ما يكونش فيه الشكلاط. وغادي نطحنو حتى كنتحصل على واحد الغبره، وهذه هي النتيجه اللي تحصلت عليها من بعد ما طحنت البسكوي ديالي. وغادي ناخذ الكيسان اللي غادي نوضع فيهم البسكوي ديالي. البنات بالنسبه لهذا البسكوي هذا اللي بغى يضيف ليه واحد 2 معالق كبار ديال الزبده مذوبه ممكن يضيفها. انا ما غاديش نضيفها لحقاش هذيك الكريمه غادي تفزق ليا هذاك البسكوي. بالنسبه للطبقه الثانيه كنحتاج واحد نص لتر ديال الحليب، معلقه كبيره ديال الحليب المجفف اولا الحليب بغبره. البنات هذا الحليب بغبره كيبقى اختياري ولكن كيعطي التحليه ديالكم واحد الطابع اللي هو كريمي. داكشي علاش انا كنفضل انكم تستعملوه. 2 معالق كبار ونص ديال مايزينا اولا نشا على حساب الكثافه اللي كتبغيو في التحليه ديالكم. انا ما كنبغيهاش هكا عاقده بزاف وما كنبغيهاش هكا خفيفه بزاف، داكشي علاش كتاخذوا ما بين 2 المعالق حتى ل 3 المعالق ديال النشا اولا مايزينا. معلقه ونص ديال السكر سنيده، معلقه ونص كافيه. كتجي في الحلاوه هي هذيك مع ساشي ديال الفاني. والسكر سنيده دائما البنات كنبقى نقول لكم على حسب كل واحد وشنو كيفضل. وكيف عودتكم دائما انني دائما كناخذ النواشف كنمزجها مع بعضياتها. خديت الحليب المجفف، غادي ناخذ مايزينا، كناخذ السكر سنيده. كيف قلت لكم معلقه ونص كافيه. كتجي في الحلاوه هي هذيك، اللي بغى يضيف كيضيف. غادي ناخذ واحد ساشي ديال الفاني. كنخلط هاد المكونات كيف غتشوفوا معايا. دائما كنقول لكم بحال كتلبسوا هذيك السكر سنيده المايزينا مع الحليب المجفف اولا الحليب بودر، وكنضيف الحليب. من بعد ما حركته هكا مزيان غادي ندوز باش نوضعو فوق البوطه. ودائما النار كتكون هكا مهيله مع التحريك المستمر. ضروري البنات كتبقاو هكا كتحركوا باش ما كتلتصقش لكم في القاع ديال الكاسرونه. باش كتعرفوا الكريمه ديالكم راها موجوده وعقادات انها كتبدا كتشكل بحال الفقاعات كيف كتشوفوا معايا. انا غادي نطفي عليها دابا وغادي ندوز باش نصبها هكا في الكؤوس. انا خديت هاد الكؤوس هادو، ممكن نتوما تاخذوا زليفات. وغادي نخليوهم هكا حتى كيبردوا تماما وكتماسك لينا الطبقه هذه. من بعد ما كتماسك لينا الكريمه ديالنا هانتوما كتشوفوا كتبرد تماما، غادي ندوز باش نحضر معكم الطبقه الثالثه، وغتكون عباره عن كولي بالفخاز. فكنحتاج ليه 200 غرام ديال الفخاز، وكنضيف ليه واحد القياس ديال 2 معالق كبار ديال السكر سنيده. البنات دائما السكر سنيده كيبقى على حساب كل واحد. وغادي نضيف له واحد المعلقه كبيره ديال عصير الحامض، وغادي نضيف واحد المعلقه كبيره ديال المايزينا اولا نشا باش هكا كنعوضها بالجيلاتين وما توفرش عندي. غادي ندوز هكا باش نطحن هاد المكونات مع الفخاز. من بعد ما طحنته غادي ندوز باش نوضعه فوق البوطه وكنوضعها على نار مهيله. وبطبيعه الحال كنبقى كنستمر هكا في التحريك
البنات كيف ما شفتوا معايا انا خديت الفريز. ملي كناخد الفريز كيعني لي فروي روج. الفروي روج كناخد الفرامبواز، ممكن ناخدو الكاسيس، ممكن ناخدوهم هكا مجموعين وكنشكلوا بهم واحد الكولي. المهم هذه كتبقى غير افكار كنناقشها معكم، كيف ممكن تاخدوا حتى المونغ الا كان عندكم وكتعتمدوا نفس العمليه اللي انا اعتمدت. كتضيفوا ليه هكا السكر سنيده القياس ديالكم، وخديت هكا معلقه ديال النشا باش كنعوضها بالجيلاتين لحقاش ما توفرش ليا. ودائما ما كتقيدوش بشي حاجه، كيف كنقول لكم كتقضيو بداكشي اللي عندكم، ما كتلتزموش بشي حاجه. غادي نخلي هكا فوق البوطه على نار مهيله. الكولي ديالنا ها هو عقاد كيف كتشوفوا معايا. غادي نطفي عليه دابا وغادي نضيفو فوق الطبقه الكريميه اللي فايت حضرت معكم، وكنبدا كنصب كولي ديال الفريز على هذا الشكل هذا. الا بغيتو تخليوه البنات شويه هكا كيبرد، عاد فاش كتضيفوه على الطبقه الكريميه فهو كيجي بحال الدسر ديال الباناكوتا اللي فايت حضرت معكم. من بعد ما وضعت الكولي ديال الفريز غادي نخليهم هكا حتى كيبردوا، وغادي ندخلهم للثلاجه. الحليه ديالنا بعد ما بردات كتجي على شكل طبقات كريميه وكروستيون في نفس الوقت. زينتها كيف كتشوفوا معايا. كنتمنى تفرحوا بها وليداتكم وطروقهم. ندوزو باش نحضروا الشوربه. نحتاج ليها في المقادير خديت واحد الحبه ديال البروكولي. الكميه كتبقى كتختلف على حساب كل واحد. كنحتاج واحد 2 برويات اللي قطعتهم هكا، واحد 2 ديال الكورجيت. كناخد واحد الحبه ديال البطاطا، الا كانت كبيره كناخدو حبه، الا كانوا صغيره عفوا كناخدو هكا 2. كناخد واحد نص معلقه ديال الملح، نص معلقه ديال الابزار الا كان الابزار البيض كان احسن، واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، وكناخد واحد المعلقه كبيره ديال الزيت البلديه، وكناخد طنجره ديال الضغط. غادي نضيف فيها معلقه كبيره ديال الزبده كتبت لكم. ملي كتذوب لينا هذيك المعلقه ديال الزبده غادي نضيف واحد المعلقه كبيره ديال زيت البلديه، كتبقى اختياريه. غادي نضيف البورو، ممكن تعوضوه بالبصله الا ما توفرش. انا دائما كنقترح لكم ان الخضيره ديالكم انكم تشحروها اولا تسوطيوها هكا في الزبده كتجي بنينه. غادي نضيف الكورجيت، انا دائما كنلبسها لهذيك الزبده مع ديك المعلقه كبيره ديال الزيت البلديه. كنضيف البطاطا، وغادي نضيف البروكولي. فنستعمل الطنجره ديال الضغط. نتوما الا بغيتو تستعملوا غير طنجره عاديه فممكن تستعملوها غير هكا دغيا. غادي نوجدها، غتاخد شي واحد الوقت اللي هو طويل. وكناخد الملح، كتبقى اختياريه وكتبقى على حساب الذوق، والابزار. ملي كتشحر ليا هاد الخضر هادي مزيان وكتلبس لهاديك الزويته مع الزبده، غادي نضيف دابا كميه ديال الماء اللي غادي طيب لينا فيه هاد الكورجيت مع البطاطا مع البروكولي. تقريبا واحد اطرو ديال الماء، وكيبقى عاوتاني على حساب الكثافه ديال كل واحد وكيفضلها في الشوربه اولا لا سوب اللي كيحضر.
فممكن تعوضوا هذا الماء هذا بمرق ديال الدجاج اولا المرق ديال الحوت. فانا كنفضل نستعملها بحال هكا طبيعيه. غادي نسد عليها دابا مده ديال تقريبا ديال 15 دقيقه. نتوما عارفين ان دغيا الخضر ملي كنوضعوه في طنجره الضغط فدغيا كطيب. نتوما بغيتو تستعملوا غير طنجره عاديه فكتاخذ الوقت ديالها الكافي. هكا دغيا كنوجدوها اولا دغيا كنحضروها. غادي نخليها حتى طيب لينا الخضر. الخضر ها هي طابت كيف ما كتشوفوا. غادي نطحنها ولا غادي نميكسيها مع 3 فرماجات مثلثين اللي متوفر عندكم، يا مثلث يا مربع. الفرماج اللي متوفر مع واحد نص كاس ديال لا كريم فريش. بطبيعه الحال لا كريم فريش كتبقى على حساب الكثافه اللي كيفضل كل واحد. ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي. الشوربه ديالنا هي موجوده. كنتمنى من الاقتراحات اللي قدمت لكم اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم وبصحتكم وراحتكم. وفي واحد المقلاة غادي ناخذ قياس ديال معلقه كبيره ديال زيت المائده، معلقه كبيره ديال الزبده. بما ان عطيتكم تحليه عطيتكم الشوربه، بقى لينا دابا باش ناخذ شي حاجه اللي هي مالحه. غادي نقترح عليكم بحلاوه بباط فيلو معمره هكا بالكفته، باش هذوك لي شوت كيف قلت لكم اللي غادي يبقاو لكم ما غاديش يضيعوا. وغادي ناخذ واحد البصله كبيره هكا مشلضه اولا مقطع رقيق. دائما البنات كنصحكم انكم تشحروا في الخليط ديال الزيت والزبده، لان المكونات ديالكم كيجيو هكا بنان وكيتشحروا مزيان. غادي نخلط هذيك البصله مع الزيت والزبده وغادي نخليها هكا كتشحر واحد شويه اولا كتدبال. ملي كتشحر لينا ديك البصله غادي نضيف ليها القياس ديال تقريبا واحد 300 غرام ديال الكفته. غادي ناخذ المليحه. غادي نحاول ما نديرش واحد الكميه اللي هي كثيره لحقاش باقا غادي نضيف الفرomage. نتوما عارفين الفرomage كيكون مالح. غادي ناخذ واحد نص معلقه ديال الابزار، واحد المعلقه صغيره ديال عطريه ديال الكفته. الا توفرات ما توفراتش ما كتضيفوهاش، ماشي ضروري، كديروا غير مليحه وبزيت. من بعد ما طابت لينا الكفته ديالنا وخليتها هكا حتى بردات، غادي ناخذ واحد الكميه ديال الفرomage احمر هكا حكيت في الحكاكه الغليظه. وغادي ناخذ الخليط ديال الزبده والزيت وغادي ناخذ الباط فيلو اللي فايت ليا حضرت معكم بها الكيش. وهذوك لي شوت قلت لكم احتفظوا بهم، غادي نخدمهم معكم في واحد بحلاوه مالحه هكا بالكفته. غادي تشوفوا معايا طريقه المونتاج. وهذا هو الشكل ديال الباط فيلو اللي كنت احتفظت معكم بها. هذوك لي شوت اللي بقاو ليا كيف قلت لكم ما غاديش نضيعهم، غادي نقطعهم على هذا الشكل هذا. غادي نحتفظ بهذا. غادي ناخذ هذا المول ديال الفران. ممكن تمونطيو البحلاوه ديالكم في اي حاجه كتفضلوا. ممكن تاخذوا غير الطاوه ديال الفران كتوضعوا فيها البابي كويسون وكتبداو توضعوا فيها وريقات ديال الفيلو ديالكم اولا باطا فيلو. كندهن بالخليط ديال الزيت مع الزبده هكا مزيان. غناخذوا وريقات ديال الفيلو كنوضعهم هكا في المول وغادي نحاول هكا كنوضع هاد الوريقات اللي شاطوا ليا هكا في المول. ودائما كنستعن بالخليط ديال الزيت والزبده باش هكا الورقه ديالنا كتجي مقرمشه. نحاول هكا كندهن وغادي نوضع الخليط ديال الكفته مع البصله. البنات انا ماشي ضروري انني ندير واحد الطبقه ديال الكفته، غير كنرش بحال هكا. نتوما غادي تشوفوا معايا بحال هكا. كنديرش واحد الكميه اللي هي كثيره، غير هكا كنرش. وغادي نوضع الفرomage. نتوما غادي تشوفوا معايا الطريقه كنظن راها باينه وواضحه.
غادي نعاود ناخذ واحد الورقه ديال الفيلو على هذا الشكل هذا، وغادي ندهن بالخليط ديال الزبده مع الزيت. وهاد الجوانب اللي كيبقاو ليا حتى هما كنتنيهم على هذا الشكل هذا نتوما كتشوفوا. وانا كنحاول كنرقع هاد الجوانب باش ما كيبقاوش لينا هكا. غادي نعاود نوضع طبقه ديال الكفته مع البصله. الطريقه راها مفهومه وكنتمنى ان الصراحه راها باينه. كيف قلت لكم غير كنرش، ما كنديرش واحد الكميه اللي هي كثيره. غادي نوضع وغادي نبدا نقطع بحلاوه ديالي. ممكن تاخذوا الكيتور، ممكن تاخذوا شي حاجه هكا اللي كتكون ماضيه. من بعد ما قطعت بحلاوه ديالي كيف كتشوفوا على هذا الشكل هذا، غادي ندخلها للفران حتى تبدا تحمر ليا، وغادي نضيف ليها الخليط ديال الحليب والبيض. من بعد غادي ناخذ واحد الكاس هكا ديال العنبه ديال الحليب مع واحد البيضه، واحد طريقه ديال الملح، مع واحد طريقه ديال الابزار. البنات انا غادي نستعمل غير نصف الكميه، لحقاش استعملت غير نصف الكميه ديال الكفته. داكشي علاش بينما الا خديتو 500 غرام ديال الكفته كتاخذوا 2 الكيسان ديال العنبه ديال الحليب مع 2 ديال البيضات. انا غادي نكتفي غير بنص الكميه لحقاش خديت غير 300 غرام ديال الكفته. داكشي علاش غادي ناخذ واحد غادي نخلط هذيك البيضه مع الكاس ديال الحليب مع قبيصه ديال الملح مع الابزار. كنخلط هكا مزيان، وغادي نضيف هذا الخليط ديال الحليب مع البيض فوق بحلاوه ديالي. من بعد ما بدات هكا كطيب لينا واحد نص طيبه، وغادي نعاود نرجعها للفران حتى كتحمر ليا. كيف قلت لكم ضروري كطيبوها غير نص طيبه، وكتجبدوها وكتوضعوا عليها الخليط ديال الحليب مع البيض، وغادي نكمل ليها الطياب ديالها. الشكل النهائي ديال البحلاوه اللي حضرنا، كنتمنى انكم تجربوها. هي فكره جديده. كيف كتعرفوا حنا موالفين كناخذوها هكا حلوه. اليوم عطيتها لكم هكا مالحه، كنتمنى انكم تجربوها. كتحضر في واحد الوقت اللي هو قصير، وفي نفس الوقت كنستغلوا دوك لي شوت اللي شاطوا لينا من ليكيش كيف شفتوا معايا في الفيديو ديال ليكيش. كنتمنى انكم تجربوها وبصحتكم وراحتكم.